اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنعمل ميد كويز سريع من ميدليرن هنا. عندنا واحد عنده 56 years old يعني 56 سنه came to you سواء في العياده او المستشفى with palpitations او الاي ار whatever. This was his ECG. بينا الاي سي جي بتاعه هنا اهوت وهناخده نكبره دلوقتي ونضع مجموعه من الاسئله الهامه حوالين هذا الاي سي جي اللي ممكن يقابلنا في الاور كلينيكال لايف. السؤال الاولاني وعاوزكم تركزوا في الاي سي جي ده كويس جدا. What is the likely diagnosis؟ يبقى انا اول حاجه بسالها هنا في الميد كويز ده what is the likely diagnosis. جميل، بصوا عليه كويس، بصوا عليه برضو بدقة وقولوا لي what is your initial treatment للحالة. تدوها علاج دي؟ أول حاجة تيجي في بالنا تالت حاجة what medications you must avoid. في حاجات معينة لازم ناخد بالنا ما نديهاش في العيان ده. نشوف بلخصهم عشان بس محدش يقول انت يا دكتوره جايب لنا اي سي جي صغير شويه. لا، اهو واخد لكم الستريب الاساسيه ومكبرها قد الشاشه كلها. وبنسال الدايجنوزس اهي الصوره واضحه بقى بتنطق، سواء ارجعوا للاصلي او تعالوا ده. التريتمنت بتاع حضرتك او حضرتك وتافويد عاوز اسمعها وعاوز الناس تدخل تعمل لي كومنتات على الموضوع ده، ويا ريت يحطوا لنا اسم الدوله. بيسعدني ان انا ارى الباقه كلها اللي عندنا في ميدليرن، صدقوني يعني. فدي حاجه بتسعدني جدا جدا ان امكن لما تحطوا الاجابات قولوا لنا الدوله، ويمكن نطلع نعمل فيديو مخصوص نقول مين اللي جاب السؤال ده بصوره مثاليه. فانا هنا باختصار شديد اهي الحاله عيان عنده 65 سنه جايب بالبيتيشن، وادي الاي سي جي بتاعه كبرناه وبنسال الدايجنوزس التريتمنت تو افويد، ومكبر لكم الستريب الرئيسيه بتاعته عشان تبان. جميل كده. انا عاوز الاجابات تتكتب تحت في الكومنتس باذن الله، وفي نفس الوقت في حاجات انا هحطها لكم في الديسكريبشن، لينك معينه تقدروا تدخلوا عليها. لكن احب اعرفكم اللينك دي هتبقى عباره عن هتبقى عباره عن لينك لصفحه في medlearn.us اللي فيها دلوقتي الاي بوكس موجوده كامله ميدليرن. فانا هحط اللينك للناس اللي عاوزه تقتني الاي بوكس. عندنا الميد اطلس 1800 ستايل صفحات بالكومنتات السريعه من احلى واجمل ما يمكن. ادخلوا شوفوه واتفرجوا عليه. عندنا illustrated differential diagnosis كالكترونيك بوك من احلى ما يمكن، وفي تيبل اوف كونتنتس تدوس الدايجنوزس حضرتك وتدخلوا على الموضوع على طول. illustrated medical therapeutics موجود، الميد دراجز الرئيسيه كويك نوتس عليها. وعندنا اي بوك جميل جدا اسمه كلينيكال دايجنوز، الاسئله السريعه اللي اسالها في حاله اللي بشوفها كلينيكالي، وبنتكلم على حجم محترم جدا وموجود في اي بوكس في ثواني الداونلود ويبقى اكسس جميل. الكويك نوتس الاي سي جي جميع فروع امراض البطنه اللي بياخدوا عندنا كارديولوجي، شيست، اندوكراين، جي اي تي، روماتولوجي، سايكاتري، نيورو، كل ده موجود كالكترونيك بوكس دلوقتي. وبذكر سريعا ان هو الناس اللي هي عاوزه يجي لها نوتيفيكيشن من الميد كويز ده وغيره على طول، ما يكفيش ان هو يبقى دايس السبسكرايب دي وعنده الشكل ده ان دي رمادي. طالما الجرس ده لونه ابيض يبقى ملهاش اي قيمه. سبسكرايب دي مجرد تقدر تدخلوا تعملوا كومنت، مش هيجي لكم الاشعارات ابدا. اللي عاوز يجي له الفيديوهات الجديده على طول ده افضل حاجه بعد ما دي تبقى رمادي فاتح كده يدوس اللي جنبها ويختار all notifications او كل الاشعارات، ولازم تبقى سودة اللي هو وحواليها الشرطتين دول، معناها ان انت مشترك ويجي لك او يجي لحضرتك الاشعارات. باختصار شديد جدا انا بس ده الحته اللي انا عايز اوضحها. اخيرا بنلمها تاني العيان ده عشان ما نبعدش عنه. 65 سنه او 56 انا اسف سنه، palpitations، ودي الاي سي جي بتاعته. your preliminary diagnosis، العلاج اللي هتديه، what to avoid. عاوز دي تتكتب بوضوح. يا ريت نكتب الكانتري وفي الديسكريبشن في اللينك للاي بوكس زي ما قلت لكم.
وإلى اللقاء مع إجابة هذا السؤال قريبا جدا في خلال 24 أو 48 ساعة الجاية. تابعونا بإذن الله. أهلا بكم معنا دائما في الميدليرن. شكرا.